مش قادرة أصدق إن بكرة هنفتح المحل. أنا اللي مش قادرة أصدق إنك بعد يومين هتبقي مراتي. سلطان، أنا حاسة إن أنا عايزة أحكي لك على كل حاجة. أنا جاهز. وقت ما تحسي إنك عايزة تتكلمي قولي على طول. بس لازم تبقي عارفة حاجة. أياً كان اللي هتقوليه ما يشغلنيش في حاجة. اللي فات ده ما يخصنيش في حاجة. أنا أصلي فرحانة قوي. من كتر فرحتي خايفة أحسن ما تكملش. حتى أنت. أنت راجل طيب ومحترم. خليتني أشوف حاجات عمري ما شفتها قبل كده. يا نهار أبيض يا جدعان. أخيراً بليت ريقي بحاجة. يا شيخة ده أنا كنت خلاص قربت هيأس. عارفة أنا لو مت دلوقتي مش هتفرق معايا. ما تقولش كده. بتبص لي كده ليه؟ لا ولا حاجة. طب يلا عشان تلحق تروح وتنام شوية. أنا بحبك قوي على فكرة. وأنا كمان على فكرة. بكرة من النجمة يكون عندك يا حسين. بكرة تفتح المطعم انت وسلطان وتبقي ايه؟ صاحبة ملك وتجارة هانم بفلوسك. هو صحيح موضوع جوازك من سلطان ده ما كانش معمول حسابه، بس غصبا عنك كان لازم عشان يطمن ويشاركك. هو انا صحيح ما بحبوش وما عادش في قلبي ريحة حاجة حلوة لأي حد، ولو جوازك منه ما فاتش فمش هيضر عشان بيحبك. بس لازم تخلي بالك، كل حاجة لازم تحصل زي ما انت عايزاها، ولازم تفضلي بص على نفسك وبس. عايز أموت دلوقتي. نفسي أكمل عمري كله معاك وفي حبك. نفسي أخلف منك عيال زي القمر. والولد خليه يطلع عازف. بس في الأوبرا عشان أحقق حلمه. عارفة أنا قبل ما أشوفك مرة كنت حاسة أروح لأبويا وأمي في الجنة. اسكت يا سلطان. حتى ما جيتي غيرت كل حاجة. غيرت أفكاري ومبادئي. أنا يا مرة المحل زعلك. عارفك أنا لا تزعلي. ليش الدنيا هتكتفك؟ أنا بحبك قوي على فكرة. مرة هتتجوزيني. نفسي الناس تنزل من بيتها مخصوص عشان تسمع المزيكا بتاعتي. الأوبرا يا جورج. توحشتني على فكرة.
سلطان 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 ما تموتش يا سلطان يا سلطان حد يلحقني هنا حد يجي يشيله سلطان سلطان ما تموتش يا سلطان يا سلطان كل حاجة راحت يا مرة كل حاجة راحت يا مرة كل حاجة راحت كل حاجة راحت فلوسي راحت مطعم راح سلطان راح يا مصيبتي يا مصيبتي يا مصيبتي يا مصيبتي يا مصيبتي يا مصيبتي